قلت لهم، قلت لهم انتم اللي غتخلوني نقول نبغي نتاهل ولا ما بغيتش نتاهل، لانه الوجه ديالكم هو اللي غادي يخليني نمشي عند الصحفيين ونديروا une déclaration، نقول لهم غادي نلعب، باغي نقلب على الانتصار وباغي نقلب نتاهل، ولا غنقول لهم راه حنا غادي ندخلوا مازال نعذبوا عباد الله ونلعبوا les trois matchs ونرجعوا في حالاتنا. Donc كلشي عطيتو لهم، هما المسؤوليه، هما اللي يتحملوها. دخلوا لعبوا الماتش، سالينا الماتش، جلسنا في l'hôtel، تناقشنا بيناتنا شنو نقدروا نديروا، فين تقدروا تمشيو، فين تقدروا نتوما تمشيو وانا نمشي معاكم. انا ما نفرضش عليكم شي حاجه، انا ما نجيش نقول لكم دابا بغيتكم تدخلوا تاهلوا، بغيتكم تدخلوا تفوزوا. واش نتوما قادرين؟ واش نتوما حاسين براسكم تقدروا؟ Oui نقدروا. Donc غنمشيو جميع، حطينا un objectif commun لينا كاملين وغادي نمشيو فيه. Donc اللاعبين فاهمين انه بامكانهم، حتى حاجة ما مستحيله. جرينا مباراة مع 12 في الحراره، كيف غتكون غدا ثاني ومع خصم قوي، وقدرنا انه نخلقوا فرص. هذا هو اللي مهم، لانه نقدر نرجع الماتش كامل ندافع ويقدر ما يتسجلش علينا، mais رجعنا دافعنا، ولكن خصنا نخرجوا، خصنا نلعبوا الكره، وكان اصرار على انه نخرجوا الكره من عند الحارس. نلعبوا حتى حنا الكره، شنو غنخسروا؟ غنخسروا حتى شي حاجه. الماتش الا خسرتي راه خسرتي، donc mais لعب. Donc هذا هو le message اللي كنوصل من قبل، mais من بعد دابا فعلا خصنا نقلبوا على النقاط وخصنا نقلبوا على الفوز، واللاعبين واجدين لهذا الشيء ان شاء الله. Hey، دير معاك subscribe باش يوصلك ديما الجديد.